السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. رمضان كريم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. من بين وصفات مائدتي الرمضانية ان شاء الله اليوم غندير معكم واحد الوصفة ديال لي غافيولي، ولكن هي واحد وصفة آسيوية. اليوم ان شاء الله غنوجدها المائدة ديالتي وبغيت نتقاسمها معكم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. Bonjour à tous, aujourd'hui on va préparer des raviolis, c'est des raviolis normalement chinois qu'on dit, et j'espère que vous allez aimer la recette. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. باش غادي نديرو هاد لي رافيولي البنات غندير كاس ديال الطحين، دونك جي ان فير دو فارين دو بلي، وعندي كاس ديال النشا النشا، دونك نو ماشي كاس، نص كاس ديال النشا، ان دومي فير دو مايزينا. Donc j'ai besoin d'un peu de sel, je mets avec la main, et 2 cuillères d'huile. غنحتاج الملح، واحد 2 معالق كبار ديال الزيت، زيت المائدة. نحرك ومن بعد هنا عندي الماء سخون، خص الماء فريمون يكون سخون البنات. دونك جي دو لو شود، il faut que ça soit vraiment chaud. دونك كندير الماء حتى كتجمع ليا العجينه. العجينه ديالنا كتجي هكذا، ما خصهاش تجي رطبه بزاف البنات لان باش نتحكموا فيهم كتجي هكذا. Donc notre pâte à ravioler elle est prête. Je vais la laisser se reposer un petit peu. غنخليها ترتاح على ما نوجدوا الحشوه. دونك نتلاقاو باش نديروا الحشوه ان شاء الله. دونك توتالور. بالنسبه للحشوه البنات اللي غادي نصاوب بهم هاد لي رافيولي ان شاء الله، عندي هنايا الصدر ديال الدجاج، وعندي هنايا واحد الجزره، واحد خيزويه، عندي هنايا مكور، واحد المكور لو شو شينوا نتاع الصين، كيتباع هنا، يقدر كاين في المغرب وفي البلدان العربيه. واذا ما كاينش ديروا هذاك المكور اللي كيكون مرمل كيجي حتى هو، ولا ديروا المكور يعني المكور العادي، علاش لا. عندي هنا شويه ديال لا سيبولات، وهنايا عندي قزبر. Donc pour faire ma farce, j'ai besoin d'une carotte, du blanc de poulet. J'ai ici un peu de le chou chinois. J'ai un peu de coriandre, de la ciboulette. Après donc j'ai besoin de sel, l'huile de pépin, l'huile de sésame, de la sauce soja, du poivre. وغنحتاج شويه د الملح غير شويه. غنحتاج شويه ديال زيت الزنجلان، شويه ديال الصوجا، وشويه ديال البزار ان شاء الله. اول شيء البنات غادي نقطع هاد البيض ديال الصدر ديال الدجاج، كنقطعوه صغير، وابري غادي نوريكم، ما غاديش نطحنو. دونك je vais couper mon blanc de poulet que je vais hacher après avec mon hachoir. Je vais pas le mettre, je vais pas le mixer, c'est pas le but. Donc je coupe un petit morceau déjà. كنقطعوه البنات هكا، كيدو ليه ديك الشحمه. دابا البنات غادي ندق هاد البيض الدجاج ديالي بلا ما نصدعكم. غادي نبقى عليه هكذا. دونك جو في هاشي مون بلون دو بولي دو سات مانيير كوم سا vous aurez pas le bruit dans les oreilles. نكمل الدقان ديال صدر الدجاج ديالي ونعاودو نرجعو. دابا دقينا البيض ديال الدجاج ديالنا، كنديروه هنا. On va couper notre carotte. غادي نقطعو
نقطعوها صغيورين. كنقطعوهم هكا. Donc je découpe mes petits bouts de carottes pour que ça soit كنزيدو لا كاروت ديالتنا على اللحم. Donc je mets ma carotte. Maintenant on va découper notre chou. نقطعو الشو ديالنا حتى هو صغير. دونك الشو ديالنا كنقطعوه صغير البنات بهذه الطريقه. On coupe notre chou comme ça. كنزيدو الشو ديالنا البنات. هاد الاكله كتعجبني البنات لان صراحه فيها يعني فيها الخضر، واصلا انا كنحماق على رافيولي الصراحه، ناكلهم كل نهار. الا عندي في الدار ناكلهم كل نهار. غادي نقطع القزبر ديالي. دونك جي راجوتي مون شو. جو في كوبي ما كورياندر. Donc je vais rajouter ma coriandre. كنزيدو القزبر ديالنا. وغادي نقطع هذاك شويه ديال لاسيبوليت تعطي هذاك اللذه ديال هذا الثوم القصبي. دونك جو في ديكوبي ما سيبوليت. دابا غادي نسم الحشوه ديالي. غندير شويه ديال الملح، منديرش بزاف لانني غادي ندير الصوجه. غندير فلفل اسود. دونك جي مي دو سيل. جو في ميتر دو بوافر. غادي ندير شويه ديال صوص الصوجه. وهنايا عندي زيت السمسم الزنجلان. دونك جي لويل دو سيزام. جو مي اون كويير à soupe. Et j'ai oublié de mentionner un blanc d'œuf. كنديرو البنات كنديرو واحد البيض ديال بيضه. هاد الحشوه هادي نسيت ما قلتها لكمش. غادي نخلط مزيان. نخلط الرجيه سميو. دابا كندير هذاك الابيض البيضه البنات. دونك جي مي مون بلون دو بولي. Je vais bien mélanger. دابا غادي نديرو العجينه ديالنا. بسم الله. نطلقوها هكذا.
دابا كنقطعوا العجينه ديالنا البنات، كنقطعوها هكا، كندوروها باش ما كتكرازلناش العجينه. بعد ما قطعناهم البنات كنصاوبوا واحد الكويرات هكا نبركو عليهم باش نوريكم من بعد اش غنديروا بهم. دونك اون في دي بتي غالي كوم سا. pour faire nos raviolis. من بعد البنات كنجيو كنطلقوا هاد الكويرات ديالنا، كنشدوهم من الوسط وكنبقاو نمشيو من الوسط للخارج، كنمشيو هكا عندي هاد لاستيس هذا البنات، هذا نتاع ملي كيساليو هادو كنخليهم لان كيطلقوا ليا العجينه مزيان. دابا هذا ثقيل، هادو صغيورين، دونك هادو سي بلو براتيك، سي ان استيس. دونك ça c'est les rouleaux de papier aluminium et papier sulfurisé, papier de cuisson. تجي هكا دونك كنحطوهم على الجانب هنا حتى كنكمل. غادي نكمل هاد لي غافيولي ديالي نطلقهم. دونك جو فينير مي بتي غافيولي. après donc je les dispose ici. البنات دابا غندوزو الحشوه ديال لي غافيولي ديالنا. بسم الله. نديرو كنسدو الوسط دغيا كيتسدو البنات، وكنبقاو نتنيو نجمعو لهنا. العجينه رقيقه. donc on ferme nos raviolis. j'espère que je l'ai bien fait. كنسدو مزيان كتجي هكذا. نحطهم هنا حتى نكمل، نعاود معكم واحده اخرى. كنسدو الوسط وكنبقاو كنتنيو. نعاودو نجمعو هادي نسدوها هكا. المهم ما عرفت واش جات بحال ديالهم، نقدروا نديروها هكا البنات. يعني نشدوها نيشان بحال ان شوسون. نشدوها نيشان هكا، تقدروا ديروها هكا.
شي هكا. غادي نكمل الغافيولي ديالي ونعاود نرجع. دابا البنات كنسخنوا المقله ديالنا، كنديروا فيها حتى تسخن، نديروا شويه الزيت. فوالا دونك on chauffe notre poêle et on met de l'huile de table, du tournesol, et après on dispose le ravioli. كنحطوا لي غافيولي ديالنا، غنخليوهم يتحمروا شويه من التحت، ومن بعد كنزيد ليهم الماء على كيطيبوا على لابور. غادي نخليوهم يتحمروا البنات من التحت ونعاودو نرجعوا. البنات كنخليوهم حتى كيتحمروا لنا هكذا من التحت، وكنزيدو عليهم الماء. بسم دابا غادي نعطيوهم باش كيطيبوا لينا de la vapeur. Donc j'ai rajouté de l'eau, donc il faut les laisser dorer un petit peu. Après on rajoute de l'eau et après on ferme pour que nos raviolis cuisent à la vapeur. نقول لكم à tout à l'heure. les raviolis ديالنا البنات كيجيو هكذا. في الحقيقه هذه الوصفه نتمنى ان شاء الله تجربوها لان الصراحه شهيه جدا. دونك nos raviolis sont prêts. كنزوقهم بشويه ديال معدنوس. Donc j'ai mis un petit peu de coriandre, j'adore ça. Je vais vous couper une. نوريكم البنات كتاكلوها مع اون صوص تخلطوا الصوجا مع، ولا تقدروا تاكلوها غير هكذا بوحدها. فوالا الغافيولي ديالنا كيجيو هكذا هائلين البنات، وفيهم غير الخضار صحيين. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه. j'espère que vous avez aimé cette recette de raviolis chinois. Et donc je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne et à bientôt. يعني في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء على قناتي والى وصفه قادمه بحول الله ورمضان كريم.